Hello everybody، صحة عيدكم، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. الناس اللي ما عيدوش هذا العام c'est pas grave، العقوبة ان شاء الله العام الجاي. واليوم راح نشارككم عيد vibes ولا اجواء عيد الاضحى لعام 2026. بديت نهاري كيما العادة، شربت الغازوز لانه اليوم ما شربتش ice coffee، والله ما على بالي علاش. تاملت شوية في الجو وفي الورود، ومن بعد لبست الكشخه تاعي، ومن بعد هبطت directement عند la famille تاعي، فوت une bonne journée avec ma famille. مع العشية وصلت، كنت نروح نجهز هذوك الاجواء تاع ال barbecue day لانه كنا معولين نديرو هذا الشيء. ولكن شوفوا الجو كيفاش كان، كانت النو تصب، en plus مغيم، كنا خايفين نشعلوا الجمر من بعد تصب النو كل شيء يروح. على بالكم واش حيصرا، هذوك الاجواء اللي ما نحبوهمش كاملين وما نحبوش كامل يصراو. ايا مع الليل قاعد تسقم الجو الحمد لله. ايا رحت انا نجري، قطعت اللحم، درتو في les brochettes، جبت الطباسه، درت الملفوف، les côtelettes، وجدت كل شيء باش يشويو facilement وبالخف. وجدت même طبسي تاع الزواتن تاع la salade، هنا ما كنت مازال ما زينتهاش. Bon، la salade تاعي واش ندير فيها؟ ندير فيها حبه طوماطيش وحبه بصله. ايا ونحب بالك كاين اللي يحب، كاين اللي ما يحبش، يدير فيها شوية تاع الفلفله مقطعه و cornichons، زيتون. مهم voilà، هذه هي النتيجة تاعها. شوفوا شحال تجي شابه. و bien sûr تزين اختياري كما قلت لكم، كل واحد وكيفاش يحب ياكل اصلا la salade تاعو. كاين اللي ما يحبش كامل هذه، يحب la salade هذيك ال verte، عادي جدا كيما تحبوا نتوما. برك حاولوا ديروا vibes للعائلة تاعكم، اجواء يكونوا ملاح هكا وتخلقوا لهم يعني فرحه et tout. المهم ايا قلت لكم باللي لقيتهم شعلوا الجمر، donc حنا نديرو الحطب ما نديروش الفحم، نحسوه باللي يجي بنين على الفحم، وكل واحد وكيفاه. ايا guys، كملنا هذيك القعدة الشابة بالمشاوي وكاع. من بعد كاع في النهاية رحنا درنا كاساتاي، جبنا شوية تاع الزريعه و bien sûr اونو اللي ما تخطيناش في كل سهره عائلية مع la famille تاعنا. اجتمعنا ولعبنا وقصرنا، ونقدر نقول لكم بلي وصلتوا la fin تاع la vidéo، وهكذا انتهى اليوم.